الخير البنات، صبحتوا لاباس بخير؟ كي راكم؟ عندنا اليوم اخر نهار في مارسي، رانا مروحين كما شفتوا في الاول فيديو. رحنا فطرنا، après رانا دوكا شدينا الطريق. جات مولات الدار، نقيناها الصباح، نوضنا بكري نقينا الدار وعطيناها المفاتح، ودوكا رانا حكمنا الطريق باش نروحو ان شاء الله. المهم البنات، مولات الدار اللي بغات نخلي لها numéro التليفون، نخليها لها، اللي بغات تجي تكري ان شاء الله. ما عندهاش غير هذيك، عندها واحد اخرين تكري فيهم 80 اورو، وهذه اللي كريناها حنايا ب 100 اورو ليله. المهم اللي بغات نخلي لها numéro التليفون تقول لي ونخليه لها، ما كاين حتى مشكل. المهم كما قلت لكم، دوكا انا رايحين للدار، مازال ما شديناش l'autoroute هذا ورانا خارجين من ليون. ساره، ايه قولي صباح الخير. صباح الخير عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. كما قالت لكم ياسمين، شدينا الرحال، رانا مولين. هي وخليكم معنا، بالك نلقاو كش ما نحبسوا في الطريق، كش ما نصوركم، بالك حتى للدار. Ça dépend. هيا à toute. هذا البنات حبسنا باش نتغداو وندي بناتي حاشاكم للطواليت، ومن بعد نعاودو نحكمو الطريق ان شاء الله. باقينا ساعتين ياك ساره؟ بقينا واحد ساعتين، راهي سخانه هنا شويه، رانا في الظل شويه، الناس تحبس تتغدى. ساعتين في الشمس راهي وقيل عندنا 35، راهي سخانه. المهم البنات دوكا نكملوا معكم الرحلة تاعنا ان شاء الله. هذا البنات وصلنا بخير وعلى خير الحمد لله يا ربي، بعد 3 سوايع نتاع الطريق، وكانت circulation بزاف مع السخانه، كانت 41 طلعت بزاف سخانه. المهم جينا للدار تعشينا، وسارة خرجت قالت لي راني حنشري الخبز، ومن بعد جات ب la tarte هذه وجبت معها هذا الشمع ديال تاع بنتها تاع نورسي. هو normalement في ال 8، في النهار اللي جيت فيه ليون ما قديتش نديرو لها، يعني كل يوم نقول من بعد من بعد من بعد، ولكن هي جابت معاها la tarte اليوم، كثر خيرها، درتها لها مفاجاة وحبينا نحتفلوا بها اليوم، يعني باشياء اللي هي بسيطة اللي كانت متوفرة عندنا في الدار كما ال donuts هذو ما راهم درناها اخر لحظة، يعني جينا oui مع جينا صفر التعب وندرناه. و happy birthday ركبنا غير happy parce que ما كاينش بلاصة كيما راكم تشوفوا. اي كانش قاعد تبرونزيتي في يدك ساره، شفتي والله ما غير حنا برك. انا تاني تبرونزيت، انا تاني تبرونزيت. المهم البنات هادو ال donuts راهم هكا توسعوا parce que كي شريناهم من ليدل، كي رحنا ليدل من بعد عاودنا دخلنا للدار. خليناهم من برا، نسيناهم هكا. المهم حطينا اشياء اللي هي بسيطة هكا باش نحتفلوا بالكتكوته، دارت عامين. ان شاء الله ربي يطول في عمرها وتفرحي بها. ان شاء الله، ان شاء الله يا تشوفيها ربي. عروسة. ان شاء الله. راهي تخزر في la tarte بربع عينين، باغا تلوح يدها تجبد. كل عام وانت بخير. ان شاء الله. أي، المهم نسيتي البنات، عليها. هاي. جي حتى تنسف عليها. هاي هاي. ما تقدرش. أوه، زيدي. encore. زيدي زيدي. زيد زيد. زينة، ما قدرتش، عاونوها عاونوها. زيدي زيدي شويه encore، bravo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Noursina. Happy birthday to you. Bravo. Bravo bibiche. Bravo ma chérie. Je t'aime. Je t'aime. هذه هي، تهلاو في رواحكم. الحمد لله راكم بخير، وستناونا فيديوهات جاية ان شاء إن شاء الله. الله. سلامه، bye bye. bye.